استاذ علي، استاذ علي، استاذ علي، استاذ اقعد الخاطر الله، والله دورت عليك بكل مكان، رحت لك للاستوديو ما لقيتك، دورت عليكم بالشوارع ولا كاميرا ولا مراسل ولا اي واحد، وين نروح الناشد؟ لك بابا هذا بيتي جابك شو وصلك؟ استاذ انا صاحب حق وصاحب الحق اعمى يندل كل شيء. استاذ فدوى عينك، انا اريد اناشد، بال 2016 جتي وبعدني ما مناشد اللي بقلبي، هسه اريد احكي. لك بابا شلون تناشد؟ لا عندي كاميرا لا عندي جهاز صوت، شلون؟ استاذ سهلة تتدبر، هذا تليفون صور فيديو، زين؟ بس دقيقة، هسه ثواني. يا ولد تعال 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 تعال، وقف هنا، وقف انت هنا يا ولد، وقف. علاليك جايبه؟ هاي العلاليك، يلا جاهز انا. استاذ بس دقيقة، ثواني. هذا الحب مالتك كرس، زين؟ استاذ الموسيقى اللي تطلع وياي دائما حزينة. لا استاذ خليها بالمونتاج احلى، بالمونتاج احلى. 2016 جتي هواي اشياء بقت ما تغيرت. 2016 جتي وبعدهم اهلي من اجيب لهم بيض يقولوا روح رجع هذا بيض ابيض، جيب بيض احمر، ادري هن قمصان الخاطر الله قمصان هن. 2016 جتي وبعدهم المطاعم يحطون الكاتشب بالاكياس، يا اخي حطوا الكاتشب بالبطل، يا اخي ما ينفتح، والله سنوننا راحت ومن تفتح يوقع على القميص وتخرب الطلعة، ما يصير هيك، حطوا الكاتشب بالبطل، الله اكبر عليكم. وضعي هاي ما يصير هيك. 2016 جتي وبعدهم اهلي من خبرهم يقولون انا بالاسواق محتاجين شيء، يقولوا لا، وواصلين باب البيت وهم تخابرني تقول يمه ارجع جيب كبايه مال موصل، هي الموصل سقطت بعد، وينك كبه وينك موصل؟ ما يصير هيك، حرام عليك. 2016 جتي وبعدها الحجية من تصعد بالتاكسي تسد الباب على عبايتها وتبقى عبايتها السحوه، الحجية لما عباتك، لما عباتك الخاطر الله كنستيها لبغداد كلها، الله اكبر عليك، الله اكبر عليك. خلصت هاي؟ اي خلصت. سد الباب وراك الله يخليك. مشكور استاذ. حبيبي. يلا شباب يلا جيب الحب رجع. هذا اخذ هذا الحب ترسني ترس. مشكور استاذ. حبيبي. اصعب موضوع لما سايق لا السايبه. لا يا اخي والله العظيم، لا انا مليت والله مليت. يا بدنا نسجل يعني الله يخليك. ماكو واحد ما يسمعنا يا اخي، واحد ما يسمعنا، شو وقت تسمعونا؟ والله العظيم يعني ما حد يسمعنا. بابا دا اسجل انا هسه، انت جابك هنا انا. استاذ انتم ما نزلتوا للشارع، ما جيتوا هالاسبوع، وين اروح انا؟ وثاني شيء ما جاي احكي وياك استاذ، انا جاي احكي ويا هاي الناس، والله ملينا من الازدحامات والله العظيم. زين يعني انت واقف ربع ساعة بالاشارة، اشارة حمراء ومشتولين شتل، من تنفتح الاشارة الخضراء يلا تشتهي تشرب شاي، يا اخي الزقله بشاي ببيتك، السمم بشاي ببيتك يا اخي، لا تشرب شاي بالاشارة والله ملينا. زين ترى والله العظيم هاي اشارة مو اسواق. زين تشتري كلينس بالاشارة ليش؟ وانت 24 ساعة تلعب بخشمك، يا اخي لا تلعب بخشمك، لا تلعب بخشمك، لا تلعب. والله العظيم مو وضعية هاي، انت تمشي تلعب Clash of Clans مسوي ازدحام وراك، هم يا ريت لو يحترموك، تنزلهم طلب archer يدزوا لك طلب تنين، يا اخي لا تنزل تنين، ما اريد تنين، الله اكبر عليكم، الله اكبر عليكم. هسه انت ايش رايك جاي هنا؟ أنا؟ استاذ سيارتك طابقه من ال side الثاني، مو side الخلفوك هذا، الله اكبر عليك، الله اكبر عليك. بس اروح اوخر السيارة وارجع لكم ورا الفاصل. اكو شاب يعني ناشدنا ومحتاج وقفتكم وياه، يعني كلش خطيه، يعني محتاج وقفتكم وياه فعلا. يعني من قعد يسولف والحرقه اللي حكى بيها يعني تاثرنا كلنا بكينا. خلينا نشوف الشاب اللي دي ناشد وراها نرجع نسولف. هذه الشاشة شاشتكم، شو تريدون تحجون؟ ايش عندكم معاناة؟ تفضل احكي. والله استاذ يعني اني من خلال قناتكم اريد اناشد، يعني احنا يعني صدق طفح الكيل، ملينا يعني معاناة. الله يساعدكم. معاناة وقهر وضيم، زين يعني حتى ناقصوا عيشتنا علينا. يعني اريد احكي بقلبي من خلال قناتكم، يعني بس ما تقصون الحكي. ما نقص اي شيء واحكي براحتك. يعني انت تروح تتريق من الصبح يا يم قدوري، تسوي لي tag ليش؟ انت عازمني؟ هاي معاناتك؟ اي يعني انت عازمني، لا يعني ناس لا تستحي لا تخجل. زين يوميا ضايفيني ودازيني طلبات مال العاب، يا اخي ما العب، ما دعاك مرتضى العراقي الى اللعب، دعاك مصطفى الكتروني، يا اخي ما العب، العب بوحدك، ما العب، لا تدزون طلبات العاب، ما العب بعد. يوميا واحد كاتب انا عراقي وافتخر مسوي tag، ادري انا صيني، صيني، انا صيني استاذ، حرام عليكم والله، يعني ملينا والله، ملينا من هالعيشه. زين تكتب شعر على عشيرتك وتنزل post تنطيني mention بالتعليقات، ليش؟ انا مو بعشيرتك، مو بعشيرتك، من خرب عشيرتك همينه. كافي، الله اكبر عليكم، الله اكبر عليكم. شفت ذيك المرة قلت مناشدتك تريد تطلع، طلعت مناشدتك مثل ما شفت. والله استاذ يعني المناشده ما وصلت لحد الان يعني. لا وصلت، يعني تفاعل كان وياها. بس اسمح لي، انا معاناتي اكبر من هاي المناشدات. زين يعني انا ابسط شيء عائلتي محاربيني، عائلتي محاربيني ببيتي. زين يعني هاي من خلال قناتكم راح احاكي امي، يمه هاي المسواك جبت المسواك حتى بعد ما تطبخين مرقه شجر، لا تطبخين مرقه شجر الخاطر الله يا يمه، والله ما نحب الشجر، احنا ما نحب الشجر، حرام عليك. يلا ما يخالف ما يخالف، بس سمعك هسه امك. يوميا تقول لنا طماطه صفراء، يما الطماطه حمراء، والله الطماطه حمراء، الكيلو بألف والله العظيم. يعني من القاها؟ من امي، من اخوي، هذا اخوي علق السترة من الصبحيات يلبسها ويطلع هو صاحبتي. يا اخي لا تلبس سترتي، والله اروح لك الكلية نزعك السترة، حرام عليكم والله، الله اكبر عليكم. وانت اليوم كانت حد يلبس هذا الشيء، الله اكبر عليك. شرفك شرفك، دوس على الدقمه، دوس على الدقمه، ايش خسران؟ هسه لا هي بفلوس ولا هي بصخام، اجعصها ايش بيك؟